السعال الموسمي في الشتاء يمكن أن يكون مزعجاً، ولكنه غالباً ما يكون نتيجة نزلات البرد أو تهيج الجهاز التنفسي بسبب الهواء البارد والجف. إليك بعض النصائح للتعامل مع السعال الموسمي. 1. الترطيب المستمر للبيئة. الأسباب: الهواء البارد والجف في الشتاء يمكن أن يهيج الجهاز التنفسي ويزيد من السعال. الحل: استخدم جهاز ترطيب الهواء هيوميدفاير لزيادة الرطوبة في الغرف، خصوصاً أثناء النوم. ضع وعاء ماء بالقرب من المدفأة أو السخان لتحسين جودة الهواء. اغسل الجهاز بانتظام لتجنب تكون البكتيريا أو العفن. 2. تناول السوائل الدافئة. الفوائد: السوائل الدافئة تعمل على تهدئة الحلق وتخفيف جفاف الممرات التنفسية. الأمثلة: الشاي بالأعشاب مثل الزنجبيل الذي يحتوي على خصائص مضادة للالتهابات، أو النعناع لتهدئة السعال. الحساء الدافئ مثل حساء الدجاج الذي يحتوي على البروتينات والمواد المغذية المفيدة لتعزيز المناعة. الماء الفاتر مع العسل والليمون مشروب يساعد على ترطيب الحلق ومحاربة البكتيريا. 3. العلاجات الطبيعية. العسل. كيف تستخدمه؟ ملعقة صغيرة من العسل الصافي يمكن تناولها مباشرة أو إضافتها إلى كوب ماء دافئ. يساعد على تكوين طبقة مهدئة للحلق ويقلل من تهيجه. الزنجبيل. الطريقة: قم بغلي شرائح الزنجبيل الطازج في الماء لمدة 10 دقائق، ثم أضف الليمون والعسل. الزنجبيل يقلل الالتهابات ويهدئ الشعب الهوائية. استنشاق البخار. لماذا؟ البخار يساعد على تخفيف الاحتقان في الممرات الأنفية ويهدئ التهيج. الطريقة: اغلي الماء في وعاء، أضف بضع قطرات من زيت الأوكاليبتوس أو زيت النعناع. قم بتغطية رأسك بمنشفة واستنشق البخار لمدة 10 دقائق. 4. تجنب المهيجات. لماذا؟ الدخان والروائح القوية يمكن أن تزيد من السعال وتؤدي إلى تفاقمه. الإجراءات: تجنب التدخين أو التواجد في أماكن مليئة بالدخان. ابتعد عن استخدام معطرات الجو القوية أو البخور إذا كانت تعاني من حساسية. 5. العناية بالنظام الغذائي. الأطعمة المفيدة: الثوم والبصل يحتويان على مضادات طبيعية للبكتيريا. البرتقال والجوافة غنية بفيتامين سي لدعم المناعة. الحبوب الكاملة والشوفان تعزز صحة الجهاز التنفسي. الأطعمة التي يجب تجنبها: المأكولات الدهنية التي قد تزيد من التهاب الحلق. المشروبات الباردة أو السكرية التي قد تهيج الحلق. 6. التمارين اللطيفة والتنفس العميق. لماذا؟ التمارين البسيطة تساعد في تحسين الدورة الدموية وتخفيف الاحتقان. مثال: التنفس العميق وتمارين اليوغا يمكن أن تساعد في تحسين تدفق الهواء إلى الرئتين. 7. الراحة والنوم الكافي. أهمية النوم: النوم الجيد يدعم الجهاز المناعي ويساعد الجسم على التعافي. النصائح: ارفع رأسك قليلا أثناء النوم باستخدام وسادة إضافية لتقليل السعال الليلي. حاول النوم في بيئة هادئة ودافئة. 8. استخدام العلاجات الطبية عند الحاجة. أدوية يمكن استخدامها: شراب السعال مع استشارة الطبيب، خاصة للأطفال. مسكنات خفيفة للألم مثل الباراسيتامول إذا كان السعال يسبب إزعاجا للحلق. بخاخات الأنف لتخفيف الاحتقان. عند زيارة الطبيب: إذا استمر السعال لأكثر من أسبوعين. إذا كان السعال مصحوبا بحمى شديدة، صعوبة في التنفس، أو بلغم دموي. 9. نصائح وقائية. تغطية الفم والأنف: ارتدي وشاحا أو قناعا عند الخروج في الهواء البارد. غسل اليدين: اغسل يديك بانتظام بالماء والصابون لتجنب انتقال الفيروسات.